السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن مشكلة شائعة بتواجه معظم اللي بيتعلموا برمجة والتصميم، وهي التوتوريال هيل أو جحيم الشروحات. أكيد سمعت المصطلح ده قبل كده ويمكن تكون بتعاني منه حاليا. في الفيديو ده هنتكلم عن مفهوم التوتوريال هيل، ازاي تقع فيه، ازاي تخرج منه بخطوات بسيطة وواضحة. لو انت مهتم تابع الفيديو لآخره عشان تستفيد. ما هو التوتوريال هيل؟ اختصار التوتوريال هيل هو لما شخص يقضي وقت طويل جدا في متابعة دروس وشروحات تعليمية بدون ما ياخد خطوة عملية ويطبق اللي اتعلمه. ده بيخلي الشخص يحس انه عمال يتعلم لكن في الواقع مش قادر يبدأ يشتغل لوحده. اعراضه: متابعة فيديوهات بشكل مستمر من غير ما تطبق، شعور دايما انك مش مستعد لبدء مشروع خاص، الاعتماد الكلي على الشروحات في كل خطوة. ازاي تقع في التوتوريال هيل؟ كثرة الموارد التعليمية، بحيث ان النهارده الانترنت مليان كورسات ودروس في كل المجالات. اي حد يبدأ يتعلم حاجة جديدة بسهولة بيلاقي نفسه غرقان في مصادر. الخوف من الخطأ: كتير من اللي بيتعلموا بيخافوا يغلطوا، بيفضلوا يعتمدوا على الشروحات اللي بتديهم اجابات جاهزة بدل ما يجربوا ويحاولوا يحلوا المشاكل بنفسهم. غياب الخطة الواضحة: لما الشخص ما يكونش عنده خطة واضحة أو هدف محدد بيبقى صعب إنه يعرف إمتى يتوقف عن متابعة الدروس ويبدأ يشتغل بنفسه. إزاي تخرج من التوتوريال هيل؟ الخطوة الأولى: ابدأ بمشروعك الخاص. أهم حاجة لازم تعملها علشان تهرب من جحيم الشروحات هي إنك تبدأ مشروعك الخاص. مهما كان المشروع بسيط، ابدأ بشيء تقدر تطبقه بنفسك. الخطوة التانية: اتعلم عن طريق حل المشاكل. لما تواجهك مشكلة وانت بتشتغل في مشروعك، ابحث عن الحلول وتعلم بناء على المشاكل اللي بتواجهك مش بناء على الشروحات الجاهزة. الخطوة التالتة: خليك مستقل. حاول تعتمد على نفسك في البحث عن المعلومات. استخدم الشروحات كأداة مساعدة مش أكتر، لكن ما تخليش اعتمادك الكلي عليها. الخطوة الرابعة: حدد هدف واضح. حط لنفسك خطة زمنية واضحة، مثلا بعد شهر لازم أكون اشتغلت على مشروع معين، أو بعد كورس معين لازم أطبق على اللي اتعلمته فورا. إزاي تخرج من التوتوريال هيل؟ قسم وقتك من التعلم والتطبيق العملي. ما تتابعش أكتر من كورس في نفس الوقت. انضم لمجتمع من المبرمجين والمتعلمين عشان تقدر تشارك تجاربك وأسئلتك. ما تخافش من الفشل، كل خطأ هو فرصة للتعلم. وده كان كل اللي عندنا النهارده عن التوتوريال هيل أو جحيم الشروحات. أتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو عندكم تجارب شخصية مع الموضوع ده أو نصائح حابين تشاركوها اكتبوا في التعليقات. ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك عشان نكمل مع بعض في رحلة التعلم دي. شكرا ليكم ونشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.